النجاح قد يكون سراب يتلاشى كلما حاولنا الإمساك به، وفي سعينا وراء أحلامنا ننسى أن نعيش ونستمتع بالإنجازات وحتى الصعوبات. علمنا التاريخ أن لا شيء مستحيل، وأن سر حلاوة النجاح هو مرارة الفشل. صباح النجاحات والإصرار، ومرحبا بكم مشاهدينا في استوديو الظفرة، ونبدأ حلقتنا كالعادة بالعناوين. الشخير كيف يحدث وما هي طرق التخلص منه؟ القفطان المغربي تراث وأصالة وروعة التصاميم. الإيجاص فوائد صحية كبيرة وطعم شهي. النوم الجيد يقي من الكثير من الأمراض، إلى أن أحد منغصات النوم خاصة بالنسبة للأزواج هو الشخير، والذي يسبب الأرق وقلة النوم المزعجة. ولا نستغرب أن الشخير كان سببا في طلاق الكثير من الأزواج، أو على الأقل كان سببا للعديد من المشاكل الزوجية. للحديث أكثر عن هذا الموضوع يسرني أن أستضيف الدكتور محمد جبر، جراح اختصاصي أذن أنف وحنجرة وأورام الرأس والعنق. مرحبا بك في الاستوديو دكتور محمد. صباح الخير. صباح النور. موضوع الشخير يعاني منه الكثير من الأشخاص، واللي ما يعانون منه الطرف الآخر يعاني منه. صحيح. بداية إذا ممكن نعرف سبب الشخير أو ما هو الشخير؟ هلا الشخير طبعا هلا صار تقريبا مرض العصر. نعم. هو الشخير هو عبارة عن صوت مزعج خلال التنفس. فإذا المريض عم يتنفس بشكل طبيعي المفروض ما يكون في صوت للنفس. نعم. لكن لما بيكون في عندنا تضيق بالطرق الهوائية، سواء كان التضيق في الأنف أو بالفم أو ما تحت الفم اللي هو بالطرق الهوائية السفلية، رح يطلع صوت للشخير هذا، لأنه الهواء لما بيمرق خلال أنبوب متضيق رح يطلع له صوت، فالصوت نعم. هذا بنسميه نحن الشخير. المشكلة بالموضوع الشخير انه هو علامة لمرض ثاني ممكن يكون مرض خطير جدا على الجسم. إذن هو عرض من الأعراض. هو عرض وليس مرض. نعم. هو عبارة عن مشكلة اجتماعية حقيقة، لأنه المريض اللي عم يشخر صراحة هو نايم، ما عم يسبب أي مشكلة له، لكن عم يسبب مشكلة للشريك اللي بيكون نايم، سواء كان رفيقه أو زوجته إذا كان متزوج. لكن المشكلة إنه الشخير ممكن يكون عم يدل على شغلة ثانية اللي هي انقطاع النفس أثناء النوم، اللي هو المريض بيكون عم يشخر بيوقف نفسه، بيشخر بيوقف نفسه. هذا تكرر الموضوع هذا هو المرض اللي هو بنسميه نحن انقطاع النفس اثناء النوم. نعم، ذكرت أكثر من معلومة يجب الانتباه عليها. بداية قلت أن هذه المشكلة لا يشعر بها المريض، إذا لا تؤثر عليه من ناحية أخرى، ربما عندما يستفيق قد يشعر بالصداع أو أعراض جانبية أخرى. صحيح. هلا الشخير اذا كان المريض عم ياخذ كفايته من الاكسجين والتنفس خلال النوم، عمليا هالصوت المزعج هذا ما بيسبب له اي مشكله صحيه.
لكن الشخير في كان هو عم يخبي المرض اللي حكينا عنه اللي هو انقطاع النفس اثناء النوم. فطبعا المريض رح يكون عنده نسبة الأكسجين خلال النوم عم تنقص سواء عن القلب أو عن الدماغ، فالمريض بفيق الصبح تعبان، صداع صباحي، بحس انه في كتير مفرزات وبلغم مجمعه بتمه، وبتلاقيه بيروح على دوامه تعبان، ما عم يحس حاله ان فول اكتيفيتي وانرجي. طبعا هي بالمراحل المبكره، لكن بالمراحل المتاخره بيوصل المريض انه لازم ينام خلال فتره النهار، ما بيحسن يكفي نهاره الا اذا نام ساعه او ساعتين. شو السبب؟ السبب انه خلال الليل ما بيكون عم ياخذ كفايته من دون ما يعرف طبعا هو، والاكسجين عم ينقص على الدماغ، فكل ما بينقص الاكسجين على الدماغ مركز النوم بالدماغ بيصحى من دون ما يعرف المريض، بينبه المركز الاكسجين، والاكسجين بيرجع بيبعث له اشاره ثانيه لمركز النوم، بيصحى المريض من دون ما ينتبه. بيتنفس المريض من اول وجديد، بياخذ يعني نفس عميق لانه بيصير صاحي، فبيرتفع الاكسجين بالدم مره جديده، فبيرجع بينام. فبتكرر الدوره هي بتتكرر خلال الليل كثير، فالمريض بفيق الصبح ما نو اخذ كفايته من النوم، فبتلاقيه رايح على الدوام ما نو حسنان يتكفي دوامه. للاسف احيانا كثير بتلاقيه بيوصل لمرحله انه ممكن يكون اذا ماشي بالسياره وقف عند اشاره ضوئيه، ممكن فتره الثواني هي الاشاره الضوئيه يستغلهم انه يغمض عيونه وينام، وهي طبعا صارت يعني وتواردت كثير بالمرضى اللي بيجونا على العياده من ناحيه الشخير وانقطاع النفس. نعم، إذا ممكن نعتبر الشخير هو عرض ولكن خطير إذا لم تتم معالجته. صحيح. دكتور صحيح. محمد، نشوف أيضا أن الأشخاص تختلف حدة صوت الشخير، فهل هذا يعني مؤشر إلى حدة وخطورة وتقدم هذا العرض، أم أنه فقط يختلف من صوت إلى آخر؟ صحيح. هلا صراحة الشخير النوع الشخير أو الصوت اللي عم يطلع عنده هو ما كتير بيدل على انه هو شديد ولا ما انه شديد. نعم. المهم بالموضوع الشخير هو اذا كان عندنا انه النفس عم يتوقف ولا لا، اللي هو اكثر شيء هي الزوجه او الشريك، اللي هن وقتها بتلاقي انه الشريك او الزوجه بينبه المريض وبيقول له قوم نروح لعند الدكتور، في عندك مشكله لانه عم تختنق انت بالليل. طبعا هذا الشيء بنلاقيه عند الكبار وبشكل متوارد، وهلا عم يزداد شيئا فشيئا، لكن الشيء اللي موجود هذا من زمان، وهلا دائما بتلاقي المرضى بيرجعوا فيه لعند الطبيب عند الاطفال الصغار. الاطفال الصغار بتلاقي الطفل ما بيحسن ينام على ظهره، بتلاقيه عم ينام على بطنه، بحس انه لما بينام يفتح الطرق الهوائيه ويتخلص من موضوع الشخير. لكن الاهل بتعرفي دغري بينتبهوا على اهلهم بصوت شخير عالي، فبتلاقيهم بياخذوا الطفل على الطبيب عشان يلاقوا شو سبب الشخير. إذا وضعية النوم أيضا قد تسبب الشخير حتى لو لم يكن هناك مرض. صحيح صحيح. نعم. لانه هون بدنا نوصل على مرحله اللي هي، او خلينا نقول على البند اللي هو اسباب الشخير، ليش عم يصير الشخير يعني. فهي اسباب الشخير فينا نقول هي تبعا للمنطقه اللي عم يصير فيها الانسداد. فاحيانا بتكون المنطقه موجوده في الانف، ضخامه اللحميات بالانف، انحراف حاجز الانف. اذا كانت موجوده بالقسم الخلفي من الانف فهي ضخامه اللحميات الخلفيه. اذا كان السبب موجود بالفم فهو ضخامه اللوزات، ضخامه القسم الخلفي من اللسان، ارتخاء الحنك الرخو. القسم السفلي بالمنطقه هي هو مشكله في الحنجره. كل هالامور هي مشاكل انسداديه بتسبب الشخير سواء عند الطفل الصغير او عند الكبير. اذا العمر لا يحد هذه المشكله. لا يحد طبعا. شو يعني المراحل المبكره، اكثر المراحل المبكره اللي ممكن يظهر او تظهر في هذه المشكله؟ المراحل يعني كعمر. نعم. كعمر، هلا العمر ما له اي دور بالموضوع هذا. ممكن تلاقي الطفل عمره 7-8 اشهر وعنده ضخامه لحميه وتلاقيه عم يشخر، وللاسف انه اذا كان شخير مع اختناق اللي هو انقطاع النفس اثناء النوم، هذا كثير بياثر على الاكتيفيتي تبع الطفل. بتلاقيه فايق ما له حسنان يلعب ولا ياكل ولا يشرب نتيجه نقص الاكسجين اللي عم تصير عنده خلال الليل مركز التنفس او مركز النوم في الدماغ. فبتلاقي الطفل ما ان فول انرجي، ما بتلاقيه رايح على السكول تبعته بفول اكتيفيتي. فتلاقي الاهل انه هون دغري بينتبهوا للموضوع هذا وبياخذوه على الطبيب. اذا في هذه الحاله هل هنالك علاج، وهل العلاج يستوجب تدخل جراحي؟ تمام. هلا الشخير مثل ما قلنا هن الاسباب الانسداديه له، في اسباب ثانيه اللي هي اسباب عامه اللي هي اكثر من 50 ل 60% البداني عند الكبار. البداني بتأدي انه الفات بيتركز بهالمنطقه هي، فبتلاقيه صار عنده انسداد للطرق الهوائيه، خصوصا لما بيكون متسطح على ظهره، فكل كتل الدهن هي الزايده بتلاقيها سكرت عنده الطرق الهوائيه. بالاضافه لاسباب ثانيه اللي هي عباره عن التدخين، عدم لعب الرياضه،
بالاضافه طبعا للتعب والارهاق البدني. مثلا مريض تلاقيه ما بيشخر ابدا، لكن اليوم كان عنده عمل مرهق من الصباح للمساء وهو عم يشتغل، فالعضلات بتلاقيها لما بده ينام تلاقي التون او المقويه تبعتها بتنزل كثير، فبتلاقيه بيشخر. فلهيك المريض بيقول للطبيب دكتور انا عم اشخر صار لي يومين ثلاثه، بيساله الطبيب انه في عندك شيء كان شيء مميز؟ فقال له ايه والله كان عندي شغله كثير. اما عند الاطفال طبعا هو تكرر التهاب اللوز، تكرر التهاب اللحميه والناميات بالانف، بالاضافه للبدانه طبعا. هلا اذا قلنا حكينا عن الاسباب، فالعلاج بيكون هو حسب السبب. فاذا اجانا مريض ممكن نفحصه ونحن ما نلاقي عنده اي سبب انسدادي بالانف، بس لكنه ما شاء الله بيكون صحته كبير، يعني إذا هنا يستوجب خسارة الوزن. خسارة الوزن. وفي حالة الانسداد مثل ما قلت حجم اللوز أو اللحمية، تمام، هون بيكون تدخل جراحي. تدخل جراحي. اللوز كبيرة لازم تنشال، اللحمية كبيرة لازم تتصغر. إذا كان المشكلة في القسم الخلفي من اللسان أو بالحنك لازم كمان تدخلات جراحية، وخصوصا هي صارت تدخلات حديثة سواء في الليزر أو بتدخلات جراحية بجهاز اسمه الكوبليشن. طبعا كمان في غير العلاج الجراحي اللي هو علاج ثاني اللي هو عبارة عن قناع بيلبسه المريض خلال النوم، بنسميه نحن قناع الضغط الاكسجين، السيباب. تمام. للاسف هذا في كثير مرضى ما بيحبوا يلبسوه، يعني بيقول لك دكتور انا بدي يعني او خلينا نقول الشريك، يعني هو بيقول لك انه انا بدي اخلص من صوت الشخير لكن بدي يضل صوت الجهاز اللي هو عم يعطي صوت الاكسجين اللي هو طوال الليل. فكمان هذا علاج كثير ناجح طبعا، هو 100% نسبه نجاحه عموما. يعني يوقف تماما الشخير والمرض انقطاع النفس. وماذا عن التدخل الجراحي؟ هل هو ايضا يعالج بشكل تام هذه المشكله؟ فوق ال 90% هو العلاج كمان بيكون ناجح، خصوصا اذا كان سبب الانسداد واضح، يعني مثلا كتله كبيره من اللسان موجوده وعم تسكر الطريق الهوائي، فاكيد لما نحن بنحل هالمشكله هي بالجراحه طبعا اكيد رح تحل الموضوع. اذا بما ان نسبه نجاح جهاز السيباب هي 100%، تنصح يعني اللي يعانون من مشكله الشخير انهم يتجهون لهذا الجهاز؟ صحيح. لهيك هو هلا خلينا نقول البروتوكول للمرضى اللي عندهم شخير، خلينا نقول مريض عنده شخير ما بيعرف اذا عنده انقطاع نفس اثناء النوم، فراح يراجع الطبيب. الطبيب بهالمرحله هي راح ياخذ منه القصه، يفحصه فحص كامل، يعمل له منظار، وبنسميه نحن كمان في شيء اسمه اللي هو المنظار التنفسي اثناء النوم. يعني بنخليه المريض ينام وبنعمل له منظار، دخل كاميرا وبنشوف هل عم يصير كولابس او انقماص بالطرق الهوائيه خلال النوم، فنحن فينا نعرف وين المشكله. تمام. وكمان في عندنا كمان بعدها الدراسه اللي بنسميها دراسه النوم، اللي هو المريض بينام بالمستشفى 24 ساعه وبنوصله بالكترودات بنشوف وين المشكله تماما عم تصير عنده. هلا الخطوه اللي بعدها هي عباره عن تو اوبشن او خلينا مسارين. اذا لقينا انه المشكله الانسداديه واضحه تماما وانه عنده شغله عم تسكر له الطرق الهوائيه، طبعا دايركتلي ممكن نحن نشيل هالكتله هي او نصغرها سواء باي طريقه من الطرق. بعد الجراحه بنشوف المريض قديش استفاد، وعلى اساسه ممكن يستعمل بعدين الجهاز او ما يستعمل الجهاز. اما اذا لقينا انه الانسداد عم يكون عنده موجود لكنه ما 100%، فطبعا اكيد هون الادفايس هو انه يروح لموضوع الجهاز، وبعد الجهاز بعدين اذا احتجنا لاي تداخل جراحي طبعا ممكن قيام فيه. شكرا جزيلا دكتور محمد، فتنا بهذه المعلومات. وشو تنصح نهاية المشاهدين؟ والله بنصح لعب الرياضات، تخفيف الوزن، وبحب اذكر بس طرفه هيك بالنسبه للشخير والقطاع النفسي النوم صارت معي من فتره، انه عاده تلاقي المريض او المريضه جايين مع البارتنر يعني وبيقول لك انه دكتور عم يشخر، اضطرينا لفصل الغرف. الشيء الجديد اللي صار معي انه هلا جاي الاب وهو جاي معه زوجته وجايين الاولاد انه عم يشكوا انه دكتور نحن لما بنطلع رحله نحن بنحجز كلاتنا باوتيل وبنحجز للوالد باوتيل ثاني. يعني لهذه الدرجه ممكن هذا العرض يسبب مشاكل صحيح في 100% العائله من صوت والزواج. الشقير يعني لازم ينتبهوا للموضوع. صحيح. ولازم يتاخذ الموضوع الشخير باهميه بالغه وجديه. صحيح. شكرا جزيلا دكتور. اهلا وسهلا فيك. يا هلا. مستمرين معكم مشاهدينا ولكن بعد الفاصل. أجمل تصاميم القفطان المغربي وفقرة ستايل. الإيجاص فوائد صحية كبيرة وطعم شهي.